السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. نتمنىكم تكونوا مزيانين، الصحيحه ديالكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في وصفات امي امن ناجحه. ان شاء الله اليوم غادي نحضر معكم واحد الكيك غير بالماء، ما غاديش نديرو فيه الحليب وما غاديش نديرو فيه اليوغورت، غير بالماء، ولكن كيطلع كيك ناجح وهائل وغزال، لا شكلا ولا مذاقا. الا كنتي اول مره غادي ديري الكيك يعني ولا كديريه وما كينجحش معاك، بقى معايا ان شاء الله غادي تشوفي بالتفصيل الممل الطريقه باش يطلع معاك الكيك ويجيك ناجح 100%. وهانتوما كتشوفوا النتيجه هائله، وغادي نديروه بدون طراب كهربائي، ما غاديش نحتاجوا ليه الطراب الكهربائي، كيجي غزال. واحد الملاحظه الله يخليكم، اللي دخل ودار ليا تعليق ما يبخلش عليا باللايك، لان كنلقى عدد ديال التعليقات اكثر من لي لايك. نتمنى انكم ما تنساوش. سبحان الله، راه كندخلوا كنديروا تعليق فريمون، ولكن كنساو اننا نديروا لايك. كنتمنى انكم ما تنساونيش من لي لايكات ديالكم، الله يخليكم والله يحفظكم. ان شاء الله غادي ندوزو دابا الطريقه والمقادير على بركه الله. كيف ما شفتوا احتاجيت ل3 ديال البيضات بدرجه حراره المطبخ، يعني خرجوهم اذا كان عندكم في الثلاجه، الا كان عندكم هكا في الثلاجه ونسيتوهم حتى لاخر لحظه، خرجوهم وديروهم في الماء سخون وعاد خدموا بهم باش كيطلع معكم الكيك. ما ديروهمش مباشره من الثلاجه. كيف ما شفتوا ضفت عليهم واحد الكاس ديال العنبه ديال السكر اللي القياس ديالو 150 غرام، واحد الساشي من الفاني، واحد القبيصه ديال الملحه. خلطت غير بداك الفويي كيف ما كتشوفوا حتى كيدوب داك السكر مع داك البيض، كنخلط مزيان. ضفت عليهم واحد الكاس ديال الزيت، بنفس الكاس باش عبرت السكر عبرت حتى الزيت. انا هنايا درت الكاس ديال العنبه اللي الغرام ديالو معروف 150 ملي ديال الزيت بالضبط. ضفت لهم واحد المبشور ديال الحامضه. هنا التنسيم كيبقى على حسابكم، بغيتو تكتفيو غير بالفاني اكتفيو به، بغيتو تضيفوا شي مبشور ديال الحامضه ولا برتقاله، يعني كيعطي واحد النسمه وواحد يعني واحد الذوق احسن للكيك ديالنا. كيف ما شفتوا خلطت حتى تجانسوا ليا ديك العناصر، يعني ديك الزيت والبيض والسكر. يعني الطريقه هذه تقليديه بدائيه، ولكن راها كتجي الكيك، كيجي الكيك ناجح 100%. هنا انا شفتوا عندي عصرت واحد الحامضه، خرجت لي هذيك الثمن بالضبط القياس ديال 4 كاس ديال العصير ديال الحامض. ما تبقى كملته بالماء. كيف ما شفتوا انا هنا ديجا بشرت ديك الحامضه وعصرتها. نتوما ماشي ملزمين انكم ديروها بالحامض، يعني انا هذا غير اختياري. ديروا مباشره كاس ديال الماء بلا ديك شويه ديال الحامض. بغيتو كان عندكم الحامض وبغيتو ديروه كاضافه ديروه، كيجي غزال وكيعطي واحد المذاق زوين للكيك ديالنا. وكيف ما قلت لكم في بدايه الفيديو تقدروا تكتفيو غير بالكاس ديال الماء. هنا غادي نضيف واحد 2 معالق ديال النشا. في حاله ما كانش عندكم النشا غادي تعوضوها بالدقيق. الا كانت عندكم الكريم باتيسير ديروها حتى هي، راه كتعطي مذاق واعر للكيك. الا ما توفرش صافي غادي تعوضوا داك 2 معالق اللي درت انا ديال النشا، غادي تعوضوهم بالدقيق. هنا غادي ندوزو ان شاء الله باش غادي نضيفوا الدقيق. عندي في هنايا انا مغربله الدقيق، غادي نضيف بالتدريج لان الكيك كتعرفوا ما غاديش نضيف مره واحده الدقيق. هانتوما كتشوفوا بقاو تعبروا بالمعلقه في الكاس باش كيعطيكم 100 غرام بالضبط الكاس ديال العنبه. الا عبرناه بالمعلقه هكا كيف ما كتشوفوا يعني ما عامرش بزاف، غير على الفم ديالو كيعطينا 100 غرام. يعني احتاجيت انا 2 ديال الكيسان ديال الدقيق زياده على داك 2 معالق ديال النشا. هذا باش غادي يعني هادو هما القياس باش غادي نخدم الكيك ديالي. وكيف ما قلت لكم نتوما الا ما كانش عندكم النشا غادي ديروا 2 كيسان مع 2 معالق اخرين ديال الدقيق. غادي نضيفوا الخماره ديال الحلويات، عندي هنا القياس ديالها 15 غرام، كانت عندكم ديال 8 غرام طبعا راكم غادي ديروا 2 صافي. وكنخلط الكيك ديالي طريقه بسيطه وسهله والكيك ناجح 100%. نعطيكم واحد لاستيس باش تشوفوا بان القوام الكيك ديالكم هكا ملي كترسم لكم 8
عرفوا بان هذاك هو القوام الصحيح اللي خصكم تحصلوا عليه في الكيك ديالكم، اللي كيجي به الكيك ناجح طالع ومفشفش ما ثقيلش، يعني ما مدقش من الداخل، كيجي رائع. هاد لاستيوس الا خدمتو بها راه غادي الكيك ديالكم اكيد غادي ينجح معكم. هنا خديت انا واحد الطاوله غادي تدخل ليا للفران، غادي ندهنها بالزيت وغادي نرش عليها بالدقيق، بغيتو بالزبده ولا بالزيت اللي بغيتو. المهم هو انا كنتفاداو باش ما يتلصقش لينا الكيك وما يصعبش علينا فاش اننا كنجيو نحيدوه من المول. صافي كما شفتوا القطر البنات ديال هذا المول 24 سنتيم بالضبط. صافي الطريقه المعتاده كنعلي يدي الفوق، حتى هذه استيوس باش ينجح معاك الكيك. المهم هاد لي زاستيوس اللي كنعطيكم بالنسبه للمبتدئات اللي اول مره غدير الكيك ولا اللي ما كينجحش معها الكيك، هاد لي زاستيوس كنتعمد انني نحطهم لكم باش تستافدوا منهم وينجح معكم الكيك وديروا الوصفه وتنجح معكم 100%. صافي كيف ما شفتوا طلعت يدي الفوق وفرغت الكيك ديالي. بالنسبه للفران حتى هي استيوس، الفران البنات غادي تشعلوه غير من التحت على درجه ديال الحراره 180 درجه، وإلا كان اقل كاع من الاحسن 170 180 ما ديباسيوهاش في الكيك حتى كيبدا كيتحمر في الجناب. فاش كتشوفوا عاد كتشعلوه من الفوق كيكمل التحمار ديالو، وكان هذا هو الكيك ديالنا. يعني حتى الطريقه ديال الفران حتى هي مهمه في الكيك. الكيك باش يجيك ناجح ما خصش العافيه تكون مجهده بزاف الفران، راكو عارفين الكيك ما غاديش يطيب على راحته وغادي يعني ما غاديناش يجينا زوين. خليت الكيك ديالي حتى برد هنايا عاد ديموليتو باش كيديمولي ليا بسهوله وما يعني ما كيعذبنيش. وإلا لاحظتوا بانه لاصق ولا ضربوا هكا بالطاوه وصافي راه غادي تحيد لكم الكيك بسهوله. وكان هذا هو الكيك ديالنا كيف ما كتشوفوا راه كيجي رائع. نتمنى انكم تجربوه وتردوا عليا. المهم ما تبخلوش عليا بالاشتراكات ديالكم واللي لايكات ديالكم، وشكرا لكم بزاف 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 على التعاليق ديالكم وعلى الدعم ديالكم. هذا الشيء كيخليني انني نزيد ان شاء الله ونبحث ونعطيكم الحويجات اللي زوينين ويصدقوا معكم 100% وترحموني عليها. شكرا لكم، الى فيديو قادم ان شاء الله بحول الله.